السلام عليكم، شكرا للكلام الطيب اللي تخليوه لي دايما في فيديوهات. درت هاد خبيزات ما شاء الله تبارك الله، درتهم بالخميره البلدية. كان عندي فيديوهات كنت درت بالخميره البلدية الخبز وكنت شاركت معكم. وهاد الخميره درتها، كاين الخميره اللي نديروها بالتمر وكاين الخميره اللي نديروها بالليم، سميتو الليم هو الليمون، ليمون citron. وها هو كيخرج ما شاء الله تبارك الله. دا فيه غير الخميره البلدية، ما فيهاش كاع الخميره نتاع اللي كنشريوها نتاع الخبز والو، غير الخميره البلدية ما شاء الله تبارك الله. ها هو كيكون مهوي ما شاء الله تبارك الله. والعجينه كنت درتها يلا نقولوا ندير فيها فنجان في كيلو وشوية الملح، ومن بعد حتى تخمر عاد باش نديروا لها الدقيق. خليتها ليلة كاملة ولكن نهار كامل هكذاك، وحتى خمرت. كان ما عنديش الوقت قلت يلا نزيد فيها، كانت دايرة كانت جارية بزاف، زدت لها الدقيق لهذا، زدت له الدقيق حتى بقات شوية قاصحة شوية، ماشي قاصحة non، تلصق على اليدين، يعني قابضه في راسها. هذه كنت واخا نجمعها ما تجمعش، اذا زدت فيها الدقيق وخليتها عاود ليلة كاملة، ليلة كاملة. بعد هذيك ما خمرت زدت لها عاود ليلة كاملة، ومن الصباح تبارك الله نوض ما شاء الله الحمد لله وبديت نعجنها. خمرت صافي، كانت خمرت درت فيها الدقيق. هذه اللي راكم تشوفوها، كنت ضفت لها الدقيق وخليت لها ليلة كاملة، والصباح نوض خبزتها عاود درت هذوك الخبيزات. ها هي بعد ما درت لها العجينة، ها هي كانت جارية بزاف، ضفت لها ليلة كاملة وهي كنت يعني عجنتها وخليتها ليلة كاملة وهي خمرت. عاود درت لها الدقيق عاود ديالها، الدقيق الكامل وشوية نتاع الخر، ماشي بزاف غير شوية نتاع البيض. ومن بعد ها هي خمرت تبارك الله ما شاء الله. هذا الصبح مع الصبح راكم شفتوا الاخرى كانت جارية بزاف، زدت لها الدقيق ومن بعد ودرت لها الدقيق. وغادي نوريكم كيف كان القوام العجينة. هذه كانت واحد مرة اخرى. ها هو هكذا القوام تاع العجينة، راه ما درتش في اليدين الزيت ولا راه تلصق بزاف بزاف. ودرتها في واحد التشيشه رقيقه رقيقه، هذه غير نوري لكم كي درت لها وصافي. ولكن اللي درتها ومن بعد قرصتها، اللي درت هذوك الكويرات هادي ودرتها هادي نتاع هاد اليوم قرصتها، يعني وريت لكم القوام تاع العجينة كيف كانت بالاخرى بالفيديو الاخر. من بعد قرصتها هكذاك في ديك السميده الرقيقة الرقيقة. ومن بعد صافي درت لهم خبيزات ودرت لهم هكذا غير بالصبع وصافي هكذا تقبتهم. وهذوك التقريبات باش مين يكونوا يخمروا صافي، ماشي ضل عاد نتقبها، درت فيهم الزيت باش هكذا كيبقاو ما يلصقوش. ومن بعد درت وحدين اخرين هادو متقبين. انا نوريكم هاد السميده الرقيقة، ماشي السميده هي التشيشه البلبوله رقيقه رقيقه. وهادو ما تقبتهمش، الاخرين صافي درت سهلت لهم التخمير، شعلت الفران طفيته ومن بعد خليتهم فيهم يخمروا. الاخرين لا ما سهلت لهمش التخمير، خليتهم حتى للتالي وعاد بقيت حتى يطيبوا هادوك. وكانوا هادوك بلا ما خمروا درت لهم هادو الزيت باش هذيك التقيبات ما يتسدوش، عاود باش ما نحاديش فيها باش ما يديرلهاش التخمير صافي. من بعد صافي ودرتهم يطيبوا نار 200، ولكن هادو درتهم بلا ما يطيبوش بالفوق البخار. ومن بعدها هما ما شاء الله تبارك الله. وهادو اللي غادي نوري لكم انايا نشعل هادو، انا شعلت كانت déjà مشعول، خرجت هادوك الوالا اللي متقبين ودرت هادو درتهم حتى دخلت الصينية. وواحد الصينية كتكون تسخن في الفران بلا الماء، من دخل الصينية وفيها هذاك الخبزات عاد ماشي طايبات، ومن بعد نفرغ الماء في داك غير كاس، ومن بعد نسد الفران ونخليه يطيب غير واحد شوية. وغادي نقلع ديك، نعرف باللي صافي الخبيزات بداو صافي تحمروا. اذا الا كانوا عاد ماشي طايبات من التحت نديرهم عاود لتحت كاع ونخليهم يطيبوا وعاود نطلعهم الفوق. ولكن هادو طابوا بالبخار. ايوا هذيك هي، وكيكونوا لذاذ ما شاء الله تبارك الله. وان شاء الله ناكلهم بالصحة والراحة ان شاء الله. كيعرفوا عاد رمضان، ايوا ورمضان العواشر مبروكه. وشكرا لكم للمشاركة في القناة ديالي، الجدد والقدامى، شكرا، جزاكم الله خيرا، شكرا. ولا ما فهمتوش شي حاجة تقدروا تقولوها لي نفهمها لكم، ندير لكم كاع ال live الا بغيتو تقولوا لي هذا السؤال سؤال، وندير لكم، قولوا لي بغينا واحد ال live، قولوا لي بغيت واحد ال live باش ديري لنا السؤال، باش ندير السؤال، وهكذا كيكون ما شاء الله تبارك الله. شكرا للمشاهدة، سلام، عواشر مبروكه.